شوفوا بنيتي رحيمه مشات بوحديتها تقلب على المختار، شجيعه تبارك الله والصلاة على النبي عليها، قلبت عليه كلشي، المدينة، القهاوي، فيلاجات، وفي الاخر لقاتو خدام. يعني ساليت فين يجيو يفتشوا على الرجالة ديالهم هنايا. هذا من هادي؟ بلاتي بلاتي، لا ماشي هي، كتسحب لي مراتي كتشبه لها. شي كاين شي راجل، ما كاين حتى شي واحد. سير شوف شي قهوة اخرى. خدام في ديونه في البنيك. بارك الله فيك. يعجب هذا المختار خدام. زوجه. شني شني يمنا مختار؟ حمد اش كتعمل هنا؟ المهم تصالحوا، مختار مسكين راه ظريف سامح ليها، ومن بعد رجعوا للدار البيضاء. واخا رحيمو كتخاف من الطيارة. لويزا في الفيلا وجدنا حنا كلشي باش نستقبلوا نسابنا. حنا تكلفنا بداكشي اللي في الدار، ولا لا الزهرة تكلفت ليا برحيمو. شوفوا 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 القفطان اللي جاب بنتي شحال جا معاها. يا خيتي يا خيتي بنتي مزيناتها. كريمة هذيك كويريمه فين ما دزتي تلقايها كتحتت مع الدوفيك، ها ولا تواعره مع راسها. الحق غيسالي هذا الشيء وغادي نوري ليها. بنت اختي كاميليا جات باش تعاوننا، تبارك الله شحال زينة يا وراقيه بنت الاليبه. انا متاكدة بسببها هذا الزواج ديال بنتي غادي يمشي بخير وعلى خير. اجي الحبيبة ديالي اجي. فين هو التور؟ ها؟ فين التور اللي شريت؟ لا ما كاين تور. لكن. ما بعتيه باش مشيتي تلعب القمر عاوتاني؟ لا يا ودي، ياك في الاوتيل اوضتك بها عندنا ورا فيه السرير. كما الهضرة ديالك. مرحبا مرحبا، تفضلوا تفضلوا. مرحبا بكم. سلام سلام عليك رسول الله، يا شهيد جا سيدنا محمد، الله مع رحيم عروستنا. مرحبا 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 بالحاج، مرحبا بالحاج، مرحبا. تفضلوا تفضلوا، مرحبا مرحبا، تفضلوا. مرحبا، زيدوا سيدي زيدوا، مرحبا مرحبا، زيد سيدي مرحبا، زيد تفضل زيد. حسيت باللي خاصني نحكي القصة ديالنا اللي بيناتنا اللي دوزنا في الاول، تا شي حد ما كان تايق فينا، والمهم اليوم هو انتي وانا. J'ai ressenti l'envie d'écrire. مرحبا بالحاج، مرحبا بسيد الحاج، مرحبا والف مرحبا، نهار كبير هذا. مرحبا بكم سيدي، زيدوا مرحبا مرحبا، نهار كبير هذا، مرحبا وزيدوا لقدام، زيدوا سيدي زيدوا زيدوا سيدي زيدوا، مرحبا مرحبا. Tu m'as appelé؟ زيدوا سيدي. مرحبا خالتي سكوت. الحاجة مرحبا بكم، نهار كبير هذا. يا خلعتني، مرحبا بك الجنة يا بنيتي. مرحبا بسيد الحاج الفاميلة ديالو. بارك الله فيك لاله. مرحبا بسيد الحاج. اهلا. مرحبا. بارك الله فيك سيدي. انا هو عبد الحميد خال رحيمو. متشرفين. خالها ولا اخوها؟ لا خالها. اهلا وسهلا اهلا وسهلا. خالها؟ ايه خالها، عاد جا من فاس، جا باش يرحب بكم. لا يمحلكم كاع ما جا مشكل. سبحان الله العظيم، سيادتكم من فاس؟ ايه من كاع فاس. حتى انا فاسي. ايه ايه، لكن نتوما فانا جهة ساكنين في فاس؟ مدينة قديمة. بحالي، حتى انا من المدينة القديمة. شنو هي الحومه ديالكم؟ ساكن في شي دار. شي دار؟ هادي عمري ما سمعتها. يمكن ماشي حومه، يمكن شي درب، حيت فاس فيها دروبه بزاف. اما انا الحومه ديالي مشهورة ومعروفة في فاس، العدوى. والمثله كتقول الا كنتي عدوي دوي. لا كان رأي معاه. Bonjour, bonjour à tous. Samir, salut. Assieds-toi. شكون هذا الحمطويل؟ هذا لودوبيك. شنو هو لودوبيك؟ سمير، شكون هاد العزافه؟ هذا خوها. خو من؟ خو رحيمو. قلت هذا النهار الاول ما كتسمعش الكلام، قلت لك باللي راها ماشي مسلمة. شنو؟ ماما. غمه. لا لا يمكن تكون اختو، غير انما اختو noir et blanc. السلام عليكم mon ami. Je me présente Ludovic de la Garçonnière. شحال؟ هذا الله يبقي السر ما كيحشمش، ما عندوش الوجه اللي يحشم. قال لك عنده garçonnière. بصح. سولو فين جات. بابا. Au nom de la famille de la Garçonnière que je représente ici, je vous souhaite à tous ici la bienvenue chez nous. ما راه الهضرة هكا طويلة بزاف. المهم الا صبتي شنو تسولو بشحال كيكري اللي بغاها ساعة ساعة. بابا راه ما عنده la garçonnière لا جوج، كنيتو de la Garçonnière، وتي مرحب بكم، هادشي اللي كاين. كان شويني فيه. ايوا فينا هي رحيمو؟ رحيمو راه الفوق مع ديك القرعة. شكون القرعة؟ ويلي واحد خيتي عندها واحد المشية حمقاء. رحمه عمري ما شفت بحالها. نوضي شوفي اش كيدير في الكوزينة، نوضي. الحاجة قولي لي بعدا، جيتي في الطيارة ولا في الطوموبيل؟ لا لا ديما لا فضوليه. لا جيت في الطوموبيل 10 ساعات من فاس حتى للدار البيضاء. ايوا نواها الحاجة ما تستاهليش هاد التعب كله، كان عليك تاخدي الطيارة. كازا فاز un vol. Pas cher du tout. ويا انا ما كنفهمش هاد الهضرة اللي كتقول. والمهم بعدا سمحي لي ما تلاقيتكش قبيل في الدخول، كنت مع رحيم وتنعاود la manucure. درتي في راسك الخير. جيتو في الطوموبيل، تبارك الله، ما دختو ما عييتو. لا، حنا هذه 5 ايام وحنا هنايا. فين كنتو نازلين؟ حنا نازلين في النوتيل. الله يستر، l'hôtel. حنا بعدا راه عندنا فيلا. ايوا. حشومه، كنتو تجيو عندنا الفيلا، تبارك الله طويلة وعريضه وفيها البيوت والحمامات والسويتات وغزاله. كون جيتو جلستو معانا. جيو تجلسوا معانا انتم، تبارك الله قفة وشواري، وعاد نزيدو حتى حنا عليكم. انا عندي عائلة كبيره. عندك الحق، حنا اسره كبيرة بزاف، حنا 55 واحد. 55 يا عباد الله، لا هادو عندهم قطوط. يا لاله وشحال الفيوشات. ايوا تعطلات رحيمو، كون ديك الذهوبان ما تقدرش تلبسهم. قول لي يا سي الحاج. نعم سيدي. هاد لوطيل فين ساكنين، فين كاين؟ مشهور معروف، المحل حدا vélodrome. Vélodrome؟ شنو هو هاد vélodrome؟ هذاك محل السباق ديال الكلاب اللي كيلعبوا عليهم بالفلوس. الكلاب يتسابقوا؟ هاي هاي، واحد المتعة ما فيها ما يتعود. انا خويا نموت على الكره انا. دخلت عليك بالله. ايوا انت دابا حبيبي وصديقي، الله يودي. انما شنو هو الفريق اللي كيعجبك؟ البارسا. بارسا؟ اي. غلط، ما كاين شي ما احسن من اتلتيكو دي مدريد. اتلتيكو دي مدريد؟ حتى والله ما كاينه البارسا. اه والله ما كاينه ما عدا اتلتيكو دي مدريد اللي كتخوي لباباكم عينيكم. ايه، عمل معايا واحد القضيه، ولكن ناقص ناقص. كان عندك التلفزيون هنايا لو كان نتذكر معاك ونتخاطر معاك. والتما موجودين في هاد الفيلا، موجودين فين ما درتي تلقاهم، خاص عين ما يتشاف. ايوا صافي، عبرتي عليا، تخاطر معايا ب1000 درهم. هادشي اللي تقول فيه راه حرام الحاج. حرام؟ اي. ياك؟ و2000 حلال. شحال قلتي؟ 2000. يلا سيدي نوض، زيد يلا. زيد. بسم الله. فين غادي؟ غادي لا، غادي نمشيو نتذكروا على الامور على الجينا. ايوا سير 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 سير. زيد يا سيدي زيد. تبارك الله تبارك الله تبارك الله، الله اكبر، وهذه هي رحيمه بنت بنتي. مساء الخير يا خالتي. خير بنتي. لاباس؟ الحمد لله. وعمي لاباس عليه؟ الحمد لله. وكي درتو مع الطريق؟ ايوا غير سكتي يا رحيمو، فعوض ما يجيو في الطيارة جايين في الطوموبيله، ايوا 10 السوايع هما جايين، مساكن طابو. ايوا فضول هذا. الحمد لله على سلامتكم. الله يبارك فيك. سمحي لي، انا راجعه. شحال غتبقاو الدار البيضاء؟ ها وقتاش ما قالها لنا راسنا، الله يستر. مرحبا. تبارك الله على بنتي الحداقه، هكا نبغيك. شوية ديال السكر؟ لا. سكري؟ وحيده. تفضلي. شكرا. ايوا اش قلتي؟ ما قلت والو. ماما تكلمي. اسمح لي، ما عرفتيش غادي نقول، تسلط عليا زنيبر. اجي بنتي، اجي اجي جلسي معانا، بقاي جالسه. ماما. ايه. بغيت نقول لك باللي ولدي جاي يخطب البنيته ديالك. مرحبا. وسمعتي خالتك راه جات تخطبك لولدها، واش قابله؟ وي راه قابله من زمان. طبعا بنتي قابله وراضيه. ايوا نقراو الفاتحة. ها ما كاين هاد الفساد. تنقول لك يا بنيتي عمري ما شفت بحال هاد الولد، غير كيشوف شي بنت قول عمره ما شاف البنات. وحتى لا شافها راه اختار وعرف ما يختار الحاجة. ايه وعيط لباباك، عيط له. يلا هود هود هود، خليك هو داك. حيد هادي، حيد حيد. يا دابا. إيه، دابا تشوف وليدي، دابا تشوف. دابا تشوف تاتا. جري اخويا. يلا يلا يلا، خليك هكاك خليك. لا حيد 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 هادي، جر جر من هكا صاحبي، اعطيه. ويلي. هادي اتلتيكو دي مدريد واجرك على الله. إيه، تريكو دي مدريد. دابا شو تريكو دي مدريد كيدير؟ 2000 درهم وليدي مشات لك. والله لا فرحتي بها ولا فرحتي. حميد حيدي تسيري، حيدي لي. واسمعني بعدا، راه الحاجة بغاتكم بجوج. حيدي خلينا نشوفوا شنو كاين. لا باسل. ايا ايا، شفت هذه كدير معاك على الحد الحميد غير هكاك. ومالها الخدامة ديالي؟ ليه خدامه؟ حنا راه هنا في الدار راه كله الخدامة ديالو. يا سيدي. هكاك. هذه قضية اخرى. زيد زيد. ويلي يا ويلي يا ويلي. قلت لك هذه. والله الا فلتو. اسيدي هذه راه اتلتيكو دي مدريد، والله لا فرحتي بداك 2000 درهم ولا جات في جيبك. ايه تريكو دي مدريد. دابا تشوف تريكو دي مدريد كي دابا تشوف. عبد الحميد، عبد الحميد، ريح لا تعاوي البلاد. هكذاك هكذاك. عبد الحميد احنا جايين، احنا جايين. هذا هو انا قلت لك لما قلت لك. وانت اي يا وليدي والله ما خلاه يدوز. ويا والله سيدي ندوزو نشوفوا هذا واش بغاو عاوتاني. عامل يلا نشوفوا والماتش. نوض اسيدي، راه دابا نجيو نشوفوا شنو وقع. ولكن عول راه والله لا وحتيها. زيد. ايوا لاله رشيده، جيتي تخطبي الخدامة؟ ما فهمتش. بغيت غير نسول نحيت هاد الشيء اللي جبتي في الدفوع، شتو فليتو ما كيصلح غير الخدامات. ايوا اش غادي نقول لك، انا كنعرف الناس ولاد العروق ماشي ولاد الخروق. انت بعدا ملي دخلتي وانت كتهضري على هاد الخدامات، مال الخدامات ياك حتى هما ولاد 9 شهور. لاله رشيده هاي كضحك معاك. حقيقة خالتي كيعجبني نضحك، ولكن باينة ليا لاله رشيده كتعرف تضحك مع راساتها. كاميليا هندرة تفاهمتو؟ ها باقي ما عملنا والو. الحاجة وشنو كطلب في البنيته؟ ولا والو حبيبه، انا ما عنديش بقرة للبيع. ايه انا عارفه ما عندكش بقرة للبيع، ولكن خصنا نعرفوا شحال. ايوا انا بنتي ماشي للبيع. ايه شتي بنتك طلبات لولدي 100 مليون. ايوا غير لا خالتي، انا كنت غير كنضحك مع سمير، ما سحبليش ما كيعرفش يضحك وكيعاود كلشي لماماه. وخصك تعرفي من اليوم ملي كيعاود كلشي لماماه هو ولد ميمتو. ايوا شحال قلتي؟ وانا قلت لك الحبيبة بنتي ماشي للبيع. هي حنا عارفين ماشي للبيع، ولكن لا خصنا نعرفوا. خالتي نوضي الكوزينة واقيلا محتاجين، انا غنتكلف. الله يرضي على بنيتي، جيب لي كويس ديال الماء. واخا خالتي بالسكري؟ لا بلا بهلال. ايوا لاله رشيده، شنو هو الثمن اللي باغا تعطي لرحيمو عروستك؟ انتم واش دخلكم لهذا السوق هذا؟ راه شغل الرجالة ماشي شغل العيالات. انت تدخل سوق راسك ونقطنا بسكاتك. انا معلوم وصونا حتى حنا الرجال اللي خصنا نهضروا في هذا الموضوع. صافي صافي شدوا عليا فمك. ايوا شحال؟ وانا كنظن واخا نعطي اللي نعطي لعروستي غاجيني قليل فيها، ولكن خصك تعرفي يا بنيتي باللي الفلوس كيمشيو ويجيو، وانا غادي نعطيكم السبع، غادي نعطيكم العلم، غادي نعطيكم الادب، غادي نعطيكم الاخلاق، غادي نعطيكم الاصول. حقيقة ما عندنا ما نقولوا الحاجة في هذا الشيء، وليني عرفتي حنا شنو غادي نعطيوك؟ غتعطيوني؟ غنعطيوك لاله رحيمه اللي ما قارية ما واعية، المكلخه، ما كتعرف تلبس، ما كتعرف تاكل، ما كتعرف تقرا، وليني خانزه بالفلوس. ما بقاو غير الفلوس في هذا الوقت هذا. وشوف لاله، انا بغيت لولدي المراة المسقده المنقده، لاله ومولاتي، اللي كتحمر الوجه، اللي دخلها تحمر وجه راجلها وجه عائلتها، وتعرف شنو زايد وشنو ناقص. ايوا في هاد القيبة انت باغا خدامه، حنا ما عندناش الخدامة. ها اللي بغيتي الخدامة ترى بنت خالتي عندها عرام، نجيب لك تختاري. هكا خالتي. Samir, qu'est-ce qu'elle a ta maman là? On dirait qu'elle est fâchée contre moi. J'ai raté un épisode, qu'est-ce qui se passe? Non, ils sont en train de parler de la dot. De la dot? Camilla va se marier aujourd'hui aussi. Oh, bravo. Non, ils sont en train de parler de ma dot. De ta dot? Attends, donc c'est elle qui s'occupe de ta dot. Ben là, je comprends plus rien. Chut, je t'expliquerai plus tard. Ah, waka, shukran. ودابا انتيا اللي ملي دخلتي وانتيا كتهضري على هاد الفلوس، شنو كطلب هاد بنت خالتك؟ ايوا رحيمو بنت خالتي، ما البيع ما الشراء. ودوك جوج فرنكات اللي عندك غير خليهم عندك. حنا الا باغي تزوجها باغيين غير الفاتحة. فاتحة؟ الفاتحة؟ على الفاتحة ما عندهاش قيمة عندك؟ لا ولا بالعكس، حتى هي عندها قيمة ديالها. شوف، حنا غنتكلفوا بالمصاريف ديال العرس ديالنا وانتم تكلفوا بالمصاريف ديالكم. لا لا، انا عمري ما شفت بحال هاد الخفة. لا مالك على هاد الفتان؟ انا راه عارفه راسي غندير عرس ولدي وانتم ديروا عرس بنتكم وكل واحد يدير. انا ما كيعجبنيش ديك خلوطه زلوطه. ايوا حسن. ايوا الحاج شنو ريك؟ معلوم حتى حنا كيخصنا نفرعوا الشضوء ونخوروا العينين ونعملوا ما يتقال علينا. المالية موجودة. الله يرحمك يا الفراش. ايه هي قبر ديال عمي. اسيدي تكلم انت، قول لهم شنو غادي تعمل. ايوا نعجلوا بالفاتحة. شتي هذيك العدوزه والله الا الفعه سامة، بحسن هو نرحموا معاها مسكينه. اكثر من سامة. حيانه يا اختي حيانه. خسارة فيها رحيم. شتي انا راه ديما ما عجبني هذاك خينا، دائما كنقول لك راه ماشي راجل، والله ماشي راجل. هادشي بزاف، بغيت نديميسيوني. اش قالت؟ هادي راه بصرات، قالت لك باغا نمشي للفرنساويه. وعلاش بنيتي؟ انا عييت ما تبقاو تعاونوني دائما بحال شي خدامه. فهميني، انا ما فهمت والو. حتى انا راني بنادم وبغيتكم تعطيوني الحقوق ديالي. انا نعطيك الحقوق ديالك، انا نعطيك الحقوق بصح. نتعاملوا معاها بحال المديرة ياك. والله طلعتها دابا واحد ما تقعد والله. خليني لا لا سي دابا يتجمعوا علينا حقوق الانسان هنا. قولي يا بنيتي فين باغا تمشي؟ انا راه قاده براسي ونقدر نقلب على خدمة اخرى. قاده براسك؟ ال rendez-vous ات. ال rendez-vous والله انا والله ما كاين شي rendez-vous، وحق الله العظيم انا باغا غير نقلب على شي خدمة. وبنيتي بغيتي تمشي، بغيتي حقوق، سيري الله يهنيك. ما غاديش طلبوني باش نبقى معاكم. علاش غنطلبوك؟ ياك بغيتي تمشي ايوا سيري. ياك ولا لا ما نخرج من هنا حتى تعطيوني فلوسي. ما قلتي عيب، كملي شقاك، ملي تسالي جي نعطيك فلوسك. خالتي ما غادي تقولي حتى حاجة. انا خالتها، انا خالتك. والله الا عندي ما نقول. قلت لك واحد الخدمة معتبره تعجبك. بصح شكرا بزاف. فين؟ في l'hôtel gouvernante. gouvernante؟ ايه فوطيل. تما كاينه النصارى غادي يعجبك، هو اللي يليق بك. خليني بزاف عليك تخدم في اوتيل. ويلي راه فقستني. صافي الناس مجموعين وتماره كاينه والشقه كاين وهي غتمشي. اش غادي نديرو؟ اللي كنا نديرو كنا نزوجوها هي الاولى قبل رحيمو، غير من رحيمو. ايوا عرفتي اش غادي نديرو؟ انت اللي عايرتيها غتمشي تطلبيها، انت اللي كتعرفي تطلبي. والله لا طلبتها، طلبتك مرة والله ما نطلب شي حد، والله لا طلبتها، والله لا شقيت، والله حتى تشقيت. شقيت انا وياك غادي تصلي الكيسان. لا غنمشي انا وياك نطلبوها. والله لا مشيت. لا والله لا مشيت. لا غتمشي غتغسلي الكيسان. والله لا غسلتهم. وعرفتي شنو؟ ضربيها بشي تشفيفه في الطراش. والله لا شفت، والله لا. شي حاجة. يلا الله يرضي عليك بنيتي، بارك علينا من الهضرة الخاويه، راه ندخلوا للصح. وقتاش ان شاء الله عولتيو؟ ايوا نضربوا الصداق من دابا شهر، ايوا والعرس من دابا شهرين ان شاء الله. ان شاء الله. شنو عندك شي مشكل بهاد الزربه؟ كيفاش هاد الزربه؟ شوف بنيتي، حنا ما عندناش البنت اللي كتبقى داخله خارجه مع الولد، يا اما نضربوا الصداق واما بلاش. لا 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 رشيده عندها الحق. لا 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 رشيده رحيمه ما بغاش تقول هذا الشيء. حتى حنا عندنا عوايدنا وتقاليدنا وكنعرفوا نحترموهم. غير وكان سي سمير ما باقيلو شي عاد يعتب على باب الدار حتى نديروا العرس. شنو؟ كي كتسمع؟ مالك على هاد الفساد؟ ما خليتي من باك حتى حاجة. شهرين ما يمكنش. ايوا شوف الحبيب ديالي، حتى حنا ما عندنا شي الرجال اللي كيتبحثوا ويلصقوا في العيالات ديالهم قبل العرس. ايه التقاليد المغربية هي هذه. عندك الصحة الحاجة، هذه هي التقاليد المغربية، ما عندي ما نسالك. سيدنا فاتح الله. ايه سيدي من عندك الحاج. لا لا من عندك. لا من عندك الحاج. لا من عندك. بسم الله بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صدق الله العظيم. يوم معكم سعد الحاج. سعدهم حسن منهم. الله يرضي عليك بنيتي. معكم سعد. معكم سعد الحاج. Qu'est-ce qui se passe là? Je ne comprends pas. On me marie. Pardon? Quand? Après 2 mois. Mais enfin, on n'a pas demandé mon avis. Et mon avis à moi? جمع رجليك. ها هي. يلا. الله يا ربي، سعداتك يا اختي، بدلتي حوايجك. طرقت لي عليهم المرقه ديال الدجاج. مشاو. الحمد لله مشاو اختي. يخ الموج تبطل قاع البحر. تفو داري شحال خايبين وتقال كاع ما بغاو يتزعزعوا. انا هاد الفواس هادو انا جاوني الله يعمرها دار، ناس دراوش ومعقولين ومصوابين، وبالخصوص هذاك سيدي احمد. ضعيف بحالك، حيت جلستي قابلتي غير الكره والعلف، ما قابلتيش هذيك اللفعه القرطيطه ديال رشيده. انا ولدي ولد اصل العراق، انا ولدي قاغي في باغي وعنده البارتما ديالو. انا عطيتك والحسب والنسب والسبع. السبع حديقة الحيوان. والله الا اختي عجبتني فيها كاميليا، كرازاتها عصرتها. يا مجيدة عجبتني هاد المرة يا مجيدة. كان mon mari عنده l'usine في اللوزي وانا كنتقدى في شانزيزيزي. عرفت فين شانت شانزيزيزي؟ شانزيزيزي شكون اللي ما يعرف هاد الشانزيزيزي؟ سوق كبير في اكادير. ويلي تقدى من كازا حتى لاكادير باش تقدى. حمقى هادي. حمقى ولا ماشي حمقى، راه عتقتنا ماشي بحال شي ناس. عندك الحق. ها انا انا اش درتي كاع؟ تفرجتي في التلفزيون مقابل هذاك جالس يقول امبقناك وانت جالس تضحك. هادشي اللي درتي. وغامي والعلف. كون ما الكره، انا الكره كون ما هذاك امبنك وتشوف واش يدير فيكم. والله تيدير فيكم شماطه، غير انا اللي هدنتو. انت اللي هدنتي؟ اي حر على باباه والله لا يقدر يهضر. هي غير كيتكلم كتقول ليه شكات شكات، كيخاف منها، كيخاف من مرتو. شكون اللي كيخاف من مرتو؟ لا غير داوي مع عبد الحميد. شنو؟ انت عبد الحميد كتخاف من مرتك؟ حشم الهضرة الخاويه، نخاف من مرتي ولا من مرتي ولا. عبد الحميد الله يرضي عليك وليدي، جيب لي شي فنيده الراس من الكوزينة. الله يرضي عليك. واخ جده مالك؟ ما مالي والو، غير هاد الخطبة ديالك دوخات لي الراس. وعلاش؟ زعما كلشي داز مزيان. انا بعدا حمرت لي وجهي وفرعت الطرح. شفتي سامية شحال غزال. غزال منين جا غزال؟ حالته عجبني الحلم. طلبت لهم 100 مليون ديال الصداق. عرفتي عبرتي على رشيده غتنزل عليها سكته قلبية، الله يستر داك السموم ديالها غادي يقتلوها. رحمه ورحمة صافي اسكت. ايوا كي جاتك؟ شكون هي؟ فاطمة بنت الحسين. ويلي غزاله يا الشاليني يا بابا. ورحمة غير كنتفلى معاك ماشي عليها كندوي. وعلى من؟ على نسابنا. ما نسابك؟ كي جاوك؟ في الحقيقة راجلها الله يعمرها دار. ايوا صافي. ايوا واش بغيتي نقول لك؟ وخالتي رشيده؟ خالتك رشيده ما حملتني ما حملتها. وعلاش؟ هكاك اساسنا فرها للسما، قالت هي مع شكون وحنا غير عروبيه، وكيبان ليا هذاك الولد مسكين راه جايب مو غير بزز. زعما هما ناس الي با ما راضيينش بينا، كيسعد كيجيب الهدية بلا ضروبه. فكرتيني انا ملي خرجت شفت الهدية وما فيهاش الضروبه كنت غادي نتسطى، غادي غيطيحوني المسلمين الركابي ولا كيترعدوا عندي. حسيت بك داكشي اللي انا راه شطحت بالفقصه، الفقصه باش كنت كنشطح وحق الله. البقرة. لا السي احمد شرا البقرة، هو جاي تلاقى مع جوج كيتخاطروا، تخاطر معاهم بها اخسر. شفتي قلتها لك. ما تدافعيش عليهم ما كيحترموناش. كثر الشيانه. مالك انتي؟ كيحقروني ما كياخذوش بريي. شتي زعما اللي كون طلبوا ليا كاع ري والله حتى نقولوا لهم بالمعقول ما نحشمش منهم، لا هذيك اللفعه ولا ديك البهل ديال ولدها. رحمه كتافقوا دغيا باش تخاصموا عليا حاميين. ما انا عرفت ما عندي زهر، غادي نمشي ننعس. وطلع لي طالع سكر ولا tension ولات فضوليه. لا خليها مسكينه راه غير عيانه. باي ما خليتو لي والو ما ناكل انا. وكون بغيتي تاكل كون جيتي مع الناس. ياك ها نسيتي واقيلا انت كنتي ناشطانه مع راسك. شكون اللي كان مقابل الحانوت هاد؟ قول لي بعدا كي داير الحانوت بعدا، كاين شي رواج، كاين شي بيع وشرا، كاين شي حركة، كاين شي ها؟ اجي بعدا انت اللي باقي كتعمل هنايا انتينا. ايوا انا راه من العائلة. ال contrat ديالك تسالا دابا. ايوا الا بغيتوني نمشي في حالاتي نمشي في حالاتي. شكرا السي عبد الحميد. الله يهنيك بالحق. مرة جي زورنا. يزورك؟ نعاودوا لي عليه الناس انا هذا الحانوت ديالو نهار اللي وقع الزنزال هو بوحدو اللي بقى في الحانوت ديالو، حسب لك غيخليه ويجي يطلع عليك. لا رحيمو الله يخلف، الله يقوي الخير. شكرا. الله يكمل عليك. بسلامه. الله يهنيك. الله يسعدك. نوض. الله ينقي شريكك من الطوق. نوض. الله نوض حالك. صافي. ايوا عاود. شنو؟ تزوجتي؟ هادي غير الخطبة. وكنخطبك في تايلاند. وماشي بحال دابا جاب والديه. وشنو قلتي؟ شنو قلت؟ ايه نقول لك واحد الحاجة، غلطه انت غتزوج بهذاك. لا هو ماشي زاد. المهم ما علينا. العائلة ديالو كيفاش عامله؟ مزيانه. مزيانين. شنو جده؟ انا ما قلت والو. كيفاش والو؟ منين ما عاجبينك شكون قلتيها ليا من الاول ما نخليهمش يجيو. بغيتي تعرفي المستوى ديالنا ماشي بحال المستوى ديالهم. علاش؟ حنا بحال بحال. قالك اسيدي هما فاسه وشرفه. شني؟ وحنا غير عروبيه. العروبية بلاتي العزيزة، انا طنجاوي العكس ديال العروبية. حنا عندنا العروبية كتبدا مكزنايه من فوق. ايوا كزنايه تدخل طنجه. من الحق حنايا ما كنتخلطوش. اشنو التخربيق؟ كزنا طنجه عروبيه فاسه، حنا راه كنا مغاربة. ايه كنا مغاربة. بالحق انا قلبي معاك غير خايفة عليك. ولا كنتي انت خايفة جده شنو غنقول انا؟ بالحق باقي عندك الوقت فين تفكري. وفين غادية دابا؟ غنطلع النعس. وحنا باقي كنهضروا. وقلت لك راه دارني راسي حتى الصباح ان شاء الله. هادشي اللي بقى خاصني. دارت ليا الوسواس ومشات تنعس. وانت ما عندك غرض في ديك. اذا بغيتي تدي ما كاين حتى شي مشكل. وراه هذاك هو المشكل، راه ما بقيت متاكدة من حتى حاجة. هاجي انت في موضعي شنو دير؟ انا ما نجويش بهذاك. الحق انا ماشي في موضعك. عندك؟ واش عندك؟ ان شاء الله تخطبتي، واذا بغيتي تديه ديه، ما بغيتيش تديه تشوط فيه. ما بقيت عارفه والو. اي واحد كيخاف الساعة بحال هذيك، انا وخافت. انت علاش عمرك خطبتي؟ لا، كانت عندي 16 عام، كنت غنشري واحد الموتور، قلت نديه ما نديهش وخافت. موتور؟ واش عندك؟ موتور وسامير بحال بحال ولا لا؟ الحق اجي نسقسيك الله يرحم يمك، الحق جاوبني، واش بصح طلبتي منه 100 مليون؟ كنت معصبة. خسارة ما كنتش معاكم انا هنايا، شوف الكماله ديالو كيفاش كانت عامله. انا غنخليك نطلع بحال الناس. انا غنبقى شوية بوحدي. تخممشي بزاف، تبقاش تخمم بزاف وصافي. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك ياكلوك خرجوا عليك الجنون؟ شنو كتعمل هنا؟ اش كيديروا الناس في الكوزينة؟ كياكلوا. انا ملي كنتغدد كنبغي ناكل. هاد الساعة هادي. وانت لاش جاي؟ انت هنا فيها تجا بحالك. حتى انت مغدد ياك ولا غير بغيتي تاكل؟ لا بغيت غير ناكل. ها بسم الله، هادشي وقف قدامك وقول ما كنحن فيك وما كنطلعش. رحمه راك كطلع حنينه. ايوا قردد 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 هذوك العظيم. انا غنقردد. قردد هذوك العينين. الله يقردك انتينا ان شاء الله. عييت ما فيا لي يطلع البيت، غنتكا غير هنا. عقلي معاك يا.